من التصميمات كمان اللي موجودة ومتنوعة عندنا هو تصميم الارت ديكو. والارت ديكو ده ظهر في القرن الثالث والرابع من القرن العشرين ميلادي. هو بيعتمد على الاشكال المنحنية الإليبس والاشكال الهندسية الواضحة. اغلب الاستخدامات بتبقى فيه من المعادن والازاز والجلود والاخشاب. يعني بيستعمل ماتيريال متنوعه في الشغل بتاعه، وبتبقى الاقمشه برضه من الحرير والقطيفه عندنا. بيبقى الفرش خالي، مبيبقاش فيه اي نقوش او اي حفرات. وبيبقى الفرش كله متغطي بالمخمل او القطيفه، يعني كله مبيبقاش فيه عندي بيبان فيه الخشب، غير ممكن مثلا اذا رجل مثلا 10 سنتي من الكنبه او الكرسي، لكن الباقي كله بيبقى متنجد. طبعا بيستخدم فيه الالوان اللامعه اللي هي بتعكس الاضاءه، اذا كانت مثلا الترابيزات او بتبقى الحوائط، ممكن هي بتبقى فيها درجه لمعه على اساس تحجز البتاع. في بعد كده عندنا ستايلات كتيره احنا هنمر عليها على السريع، لان هي بتبقى يعني عشان ما تبقاش للجمهور ملخبطه الدنيا. وانت يعني الاستايلات دي تحاول ان انت بس من باب العلم، لكن هو التركيز الاساسي خليك في الثلاث ستايلات اللي احنا اتكلمناهم في الاول، هو الكلاسيك والمودرن والمودرن كلاسيك، يعني هم دولت الحاجه اللي شائعه. ولكن الستايلات الثانيه بيبقى مش اي حد بيشتغل فيها او يعرفها، غير اللي هو بس متميز فيها او اللي اشتغلها قبل كده بكثره. لان بتحتاج جرأة شويه في عمليه الشغل ومعرفه اكتر عشان اقدر افصل بين الاستايلات وبعضها. ففي عندك في تاني ستايل التصميم الاسكندنافي، في الانجليزي، في الفرنسي، يعني في ستايلات كتيره موجوده. وكل ستايل بيعتمد على اللون وعلى الاكسسوارات بتاعته وعلى طريقة الفرش بتاعته وعلى التوزيع بتاعه. وفي بقى من الستايلات اللي هي الجريئة واللي هو البوهيمي. والبوهيمي ده ستايل عملوه ان انت بقى اذا انت بتحب الجنون في عملية الالوان وعملية توزيع الفرش وتوزيع المكان بتاعك. وده بيحتاج جرأة كبيرة قوي، يعني حتى الالوان بتاعته بتبقى من الالوان اللي هي المفعمه قوي بالحيويه، وبتبقى من الالوان الجريئه جدا. وبيبقى الاضاءه بتاعتها كمان بتبقى قويه، ومبيبقاش ليها زي الكلاسيك زي ما احنا قلنا ان هو بيبقى فيه عندي سيمتريه في عمليه التوزيع والحاجات دي. لا ده بيعتمد على الذوق الانسان او المصمم نفسه في عمليه توزيع الفرش. وممكن تلاقي كمان ان في الفرش يعني كذا ستايل مع بعض، وممكن تلاقي الكنبه غير الكرسي غير الترابيزه. فدي بتحتاج الواحد اللي هو عنده خبره عاليه جدا ان هو يقدر يظبط الموضوع ده ويتناسق الاختلاف مع الالوان مع الحاجات دي كلها. دي بتحتاج خبره كبيره قوي، ودي من الستايلات المعاصره اللي هي ابتدت تطلع في الايام القريبه يعني. احنا يعني كده نعتبر غطينا موضوع الستايلات، وايه انت اللي ممكن ان انت بالنسبه لمملكتك تبدا ان انت تشوف ايه المناسب ليك. وكمان زي ما احنا عرفنا ان المساحه كمان بتفرض على الواحد الستايل اللي هو هيشتغل بيه او المساحه اللي مش هيشتغل بيها. عمليه التصميم ان المساحه او معاينه المكان دي مهمه جدا، مش لان انا عايز والله بس اطلع اشوف لا، لان عشان اعرف المساحه. وهو مجرد ما الديزاينر يطلع ويشوف المساحه هو اصلا بيحط في دماغه الستايل اللي هو هيشتغل بيه، ولذلك هو بس بيبدأ ياخد المعلومات من المالك. فلو جابت مثلا طلع ولقى ان هي شقه مساحتها صغيره،
بس الاونر بيحب والله ان هو يعمل ستايل كلاسيك، فبالتالي هيضطر يروح المهندس الى المودرن كلاسيك. فهيكون الغالب هنا هو المودرن، والكلاسيك هيكون بلمسات بسيطة جدا. فهنا الكلاسيك، المودرن كلاسيك بيبقى الاساس هو المودرن، والكلاسيك بيعتمد على حسب المساحة بتاعتك. كل ما صغرت المساحة كل ما صغر جزء الكلاسيك منه، كل ما كبرت المساحة كل ما قدرت ان انت تزود في عملية الكلاسيك فيها شوية. عرفت على سواء اذا كان وول بيبر او حيطة بس معينة هي اللي تبقى كلاسيك، وباقي المكان يبقى اللي هو الموديل. يعني بتخش بطريقة هندسية، مش عملية عشوائية بالطريقة دي. فعشان كده لازم ان الزياره الموقعيه، ولازم ان انت تقعد مع الكلاينت ومع المهندس وتشوفوا مع بعض وتتعاملوا، يبدا ياخد منك الداتا كامله علشان يقدر ان هو يديك الفكره السليمه والحاجه اللي انت متخيلها ان انت تعملها في المملكه بتاعتك. بعد كده المرحله اللي هي التوب اللي احنا بنتكلم عليها بقى، اللي هو فعلا شغل المصمم الديكور او شغلنا الاساسي، هو ان انا زي ما قلت لك باجي في الاول بشوف الاريا، بعد كده باجي بنقعد معاك ونشوف ايه هو التفاصيل والحاجات ديت. بعد كده ببدا انا اعمل دراسه كامله للمكان بتاعي، وابدا ان انا اشوف ايه هو الاصلح للشقه والمكان اللي انت هتشتغل فيه، وابدا اعمل لك حلول مبتكره ومعالجه لكل الاماكن وكل المشاكل اللي ممكن تحصل معاك، معالجه كامله. ماشي. وبعد كده بنبدا نوريك الافكار الاوليه للشغل ونبدا نتناقش فيها. بعد كده بنبدا نعمل افكار نهائيه وبعدين نعتمدها، وبعدين نعمل ال 3 دي، وبعدين نعمل رسومات تنفيذيه للشغل. يعني فعليا احنا لو بنتكلم على التصميم، إذا احنا بنتكلم من تصميم من 2 ل4 شهور، ده المفروض ان ده وقت التصميم اللي هو يعني متعارف عليه عالميا. الحاجه ديت بتبقى اولا لما انت بتشتغل بالطريقه ديت بيكون الفكره والافكار والتصميم اللي اتعمل ده خاص ليك انت شخصيا. يعني ممنوع انا كمكتب طالما في عقد تصميم وفي شغل احنا نفذناه وهننفذ مع بعض، فما ينفعش ان انا كمكتب ان انا اقدر ابيعه لحد تاني او اوريه لاي زبون تاني. ولذلك بتبقى انت بالعقد انت واخد فكره التصميم ده only for you بس، مش ان هو ملتزم بحد تاني. بعد كده التنفيذ، يا اما ان انت بتاخد التصميم او الرسومات والمخططات ديت وتبدا ان انت بتشتريها من المهندس، وتبدا ان انت بعد كده بتتعامل دايركت مع العمال وتشتري المواد والحاجات ديت كلها. يا اما ان انت والله لا، طب انا هاخد التصميمات والحاجات ديت بس انا مش يعني مش هعرف اتعامل مع الصناعيه، مش هعرف اجيب الصناعيه، مش هعرف، فهنعمل عمليه اشراف. يبقى ان انت بتاخد التصميم مع الاشراف بس. تصميم مع الاشراف ان انت بياخد الرسومات والمهندس بيبدا يتفق معاك يا اما كام مره في الاسبوع وبيبدا يطلع لك وبالوقت المعين، او ان هو بيطلع شهريا. وبالتالي ان هو لغايه ما بيخلص الشغل هو بيشرف وهو بيتاكد ان الناس عملت الشغل ده بالظبط نفس التصميمات اللي حصلت. والمرحله الثالثه اللي هي المهندس ساعتها لا بتقول له انت عملت التصميم، انت عملت الحاجات اللي هي ديت كلها، ممكن انا ما اعرفش اشرحها للناس، ممكن برضك ما يفهموش الصحيح، فانت اللي تنفذها. في التالي في الحاله بيبدا ياخد المهندس الباكج كامل وبيسلمك زي ما بيقولوا على المفتاح. ممكن الديكورات بس، وممكن الديكورات مع الفرنتشر، لان حتى الفرنتشر كمان ممكن ان هي المهندس ان هو يعمل لك تصميم ماشي بالوانه بكل حاجه ويتصنع تصنيع ليك انت سبيشال بس مخصوص. ولذلك يبقى كله معمول في وقت واحد وكله بيتنفذ في وقت واحد
مع ستايل وحسب المخططات وحسب كل حاجه. هو اللي بيختار القماش، هو اللي بيختار الالوان، هو اللي بيختار كل حاجه، بيبقى مسؤول عن كل حاجه ان هو يطلع لك في الحقيقه نفس الديزاين اللي هو عمله بنفس الافكار ونفس الجوده بتاعته. ده كان موضوع الحلقه النهارده، واتمنى ان يكون ان شاء الله استفدتوا من الموضوع. واذا حبك ما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب او تفعل الجرس وتتابعنا عشان يوصلك كل جديد. وشكرا لمشاهدتكم وشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.